بوش الابن، أوباما، ترامب وبايدن. 20 عاماً مرت من تاريخ الولايات المتحدة تداول فيها الجمهوريون والديمقراطيون الحكم بالتناوب، وما بين السياسة الناعمة وضرب صواريخ التوماهوك عاشت السياسة الأمريكية تقلبات كبيرة بين الطرفين. فتعال لنقص عليك حكايا واشنطن بين حزبين. في يناير من العام 2001 وصل جورج بوش الابن لرئاسة الولايات المتحدة الأمريكية مع خطوط عريضة لفترة حكمه كان يود تطبيقها على أرض الواقع، لكن أحداث 11 من سبتمبر غيرت كل الموازين. بوش ابن الحزب الجمهوري لم يسر عكس من سبقه، بل اتخذ موقفاً يشابه سياسة الحزب الذي يميل للخيار العسكري دائماً، أو استراتيجية الضربات الحديدية كما أسماها ترامب بعد سنوات طويلة، والتي تعمل على ممارسة ضغط كبير على العدو. فعقب أحداث سبتمبر ظهر بوش بخطاب للشعب الأمريكي وقال إن الرد سيكون حازماً، والأيام ستثبت ذلك للشعب الأمريكي كله. بالفعل لم يتراجع بوش عن قراره، فضرب نظام صدام حسين ثم نظام طالبان في أفغانستان ليشعل حربين في وقت واحد. قال إنها الرد المناسب على هجمات القاعدة التي تواجدت في الدولتين. الحرب على الإرهاب كان العنوان العريض لرد بوش، ثم أطلق ما أسماه محور الشر الذي تضمن العراق وإيران وكوريا الشمالية، وبدلاً من ضرب كوريا بدأ عملية ضغط مرعبة ضدها، حيث فرض عشرات العقوبات الاقتصادية القوية، الأمر الذي أدى في نهاية المطاف لإيقاف مشروعها النووي. غزو العراق وحرب أفغانستان جعلت حقبة بوش من الأعنف في تاريخ الولايات المتحدة، حتى أطلق عليه البعض لقب صاحب الحربين. نهاية حقبة الجمهوري بوش جاء من بعدها رجل ديمقراطي، هو الرئيس المنتخب 35 باراك أوباما. وصول أوباما للبيت الأبيض حمل معه تغييراً كبيراً في السياسة الأمريكية، فبدلاً من الحرب قيل أن أوباما هو حمامة السلام الأمريكية، حيث أرسل نائبه حينها جو بايدن ووزيرة خارجيته هيلاري كلينتون في رحلة خارجية للعديد من الدول منها روسيا وأوروبا، ليعلن بذلك عن دخول السياسة الأمريكية حقبة جديدة. ومن ثم دخل في مسيرة طويلة من اللقاءات ومحاولة التواصل مع الدول العربية، كما وجه خطابا للشعب الإيراني والذي قوبل بالرفض من قبل القيادة الإيرانية. وعلى ذكر إيران، فكانت السياسة الأمريكية معها هي الأكثر نعومة، ففي ظل تصاعد برنامجها النووي وتخطيها المسموح لها باستخدامه، فضل أوباما الدخول معها بمفاوضات طويلة الأمد، وفي ذات الوقت تخفيض العقوبات المفروضة عليها، الأمر الذي وصف بطوق النجاة لإيران من مقصلة العقوبات الأمريكية. تلا مفاوضات إيران اندلاع الثورة السورية واستخدام النظام السوري العنف المفرط ضد المدنيين، ومنذ البداية هدد أوباما النظام بضربه عسكريا مع عقوبات اقتصادية كبيرة فرضت عليه، وحذر من تجاوز الخطوط الحمر والتي في الواقع لم يتضح ما هي. فخلال حكم أوباما استخدم النظام السوري كل أنواع الأسلحة ضد الشعب السوري، حتى الكيميائية منها والصواريخ البالستية، ومع ذلك لم يأتي أي رد عسكري من واشنطن ضده، ليطلق على سياسة أوباما لقب سياسة الخطوط الحمر المجهولة. استمر أوباما لفترتين رئاسيتين ثم رحل عن البيت الأبيض، ليصل الجمهوري دونالد ترامب للحكم في العام 2017، وهو الثري ورجل الأعمال الذي كان وصوله مفاجئا للجميع. ترامب غير سياسة الولايات المتحدة كلها مع وصوله، حيث أعلن انسحابه من الاتفاق النووي الإيراني،
وعقد عشرات صفقات بيع الأسلحة مع العديد من الدول، كما طبق ما أسماه سياسة الضربة الحديدية ضد إيران، والتي وضع من خلالها عشرات العقوبات الاقتصادية القاسية ضدها، وعلى رأسها منع شراء النفط الإيراني، الأمر الذي أدى لأزمة اقتصادية طاحنة في طهران. كما شن حربا مفتوحة ضد ميليشيات إيران في سوريا والعراق، وذلك بالتزامن مع الحرب ضد تنظيم داعش في الدولتين. وعلى عكس سلفه أوباما، أمر ترامب بضرب النظام السوري، حيث وجه له ضربة عسكرية استهدفت عدة نقاط عسكرية، كما وجه ضربة قاصمة لطهران باغتيال الرجل العسكري الأبرز، وهو قاسم سليماني، قائد فيلق القدس الذي قتل في بغداد، ليعيد ترامب بذلك الذاكرة لحقبة بوش الذي أشعل حروبا وصراعات كبرى. ورغم إشارة الاستطلاعات لإمكانية فوزه بولاية رئاسية جديدة، لكن الواقع كان مغايرا تماما، حيث خرج من البيت الأبيض مقابل منافسه الديمقراطي جو بايدن، ليدخل بايدن حقبته الجديدة في الأول من يناير عام 2021، الذي سرعان ما أعاد إحياء إرث أوباما القديم، فأعاد فتح مفاوضات الملف النووي الإيراني، وأوقف العديد من صفقات السلاح. كما شهدت حقبته انسحاب آخر الجنود الأمريكيين من أفغانستان بعد سنوات طويلة من الحرب ضد طالبان، وتزامن الانسحاب مع سيطرة شبه كلية للحركة المتشددة على البلاد، ليظهر المشهد وكأنه تسليم سلطة دولة لجماعة حاربتها واشنطن لسنوات. كما أفسح بايدن مجالا أكبر للصين التي حاربها ترامب اقتصاديا، وأطلق قنوات تواصل جديدة مع روسيا لخفض التوتر، ليعيد بذلك السياسة إلى عهد السلام والمفاوضات، أو ما تسمى السياسة الناعمة الأمريكية. 20 سنة مرت، ومر فيها 4 رؤساء للولايات المتحدة، 2 منهم من الحزب الجمهوري و2 من الديمقراطي. خلال حكم الديمقراطيين كانت السياسة والدبلوماسية هي المتصدرة، ومحاولات السلام وامتصاص التوترات هي الطاغية على المشهد، مع القليل من الحروب والكثير من التهديدات التي لم تنفذ، كخطوط أوباما الحمر مع النظام السوري وتهديدات بايدن لإيران. أما الجمهوريون فدخلوا حروبا واقتلعوا جماعات، وبدلا من الدبلوماسية أطلقوا صواريخ التوماهوك لتضرب الحصون والمقرات، مدافعين على حد قولهم عن هيبة الولايات المتحدة ومكانتها. فكان السلام يحل على ظهر الدبابة الأمريكية وليس على طاولة المفاوضات. سياستان رسمتا طريق الولايات المتحدة الأمريكية، وأوضحتا حجم الاختلاف في فكر كل حزب هناك، لتوضح مدة تقلب السلطة الحاكمة، وفي ذات الوقت نفوذ شخص الرئيس في واشنطن القادر على غزو دول وأحلال السلام في غيرها. وما بين السياسة الناعمة وصواريخ التوماهوك كانت الشعوب تخسر الكثير. فبرأيك أي سياسة منهم كانت الأكثر فاعلية وقوة؟